الله اكبر. صور دم اطفال. قصف من طيارة الحربي على بلدة حليان. ثلاث اطفال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله. هذا صنيعك يا بشار الاسد. تستهدف المدنيين الامنين. مقتل ثلاث اطفال اثناء استهدافهم من الطيران الحربي بصاروخ فراغي. هذا دليل عزك على الجبهات يا بشار الاسد. دليل عزك قتل الاطفال والامنين المدنيين. لكن والله لن نسكت ولن نستكين. سندوسك يا بشار الاسد وستسقط عاجلا ام اجلا يا بشار. يا لعين يا عدو الشعب السوري يا عميل ايران. تستهدف المدنيين الامنين اطفال يلعبون في العراق على الارض والتراب. تستهدفهم بصاروخ فراغي من الطيران يا عدو الله. لعنة الله على الظالمين. الله ينتقم منك. الله يغضب عليك.